سلم على أخوك. الجسم أمانة. الرياضة من ضمن الأمور اللي تخلي الواحد يعتني بهذا الجسد تحت المبدأ النبوي ولجسدك عليك حق. تمرين غير التمرين، رياضة غير الرياضة، باستخدام الكفرات وأمور أخرى. مع الأستاذ كلاوس. Yes. Is this part of the exercise or? Bringing the equipment down. Yes. Yeah, this is the warm-up. التسخين الأول أنه ننزل الأدوات من بيته لمكان التمرين. Okay. Are we ready? I think so. Let's go. Chest up, shoulders back. Good. 3, 2, 1. Okay. Change. Good. 2, 1. Change. Okay, change. أي أثر أحسن ده ولا الجيم التقليدي؟ لا أكيد ده. ليه؟ ده حركات طبيعية يعني مش زي الجيم، يعني تستخدم جسمك كله، مش غير بايسبس ولا اللي يديروا في الجيم. لذلك دائما نحرص في الرياضة انه ما فقط تسوي الرياضة اللي هي همها العضلات والجسم والشكل، لازم دائما اللي هي يسموها كارديو فاسكولر او الايروبكس او التمارين اللي تحرك عضلة القلب، مهمة جدا تكون من ضمن منظومة تمارينكم اليومية. التوجه في امريكا ايضا البعد عن الجيم، صاروا الان بيخترعوا اشياء ورياضات مختلفة غير الجيم التقليدي اللي هو مجرد حديد. ففي رياضة الان في امريكا بيسووها على البحر، صارت معتمدة على البار اكثر، اسمها كاليستانكس ورك اوت. دول ايش بيسووا رياضات مختلفة فقط باستخدام البار. What is this? Calisthenics, I said it's what? thousands of years old. It actually comes from two Greek words, kalos, which is beautiful strength. Beautiful strength. Yes. القوة الجميلة. How do you go down? So this is pretty much their day in technique training. This is his daily workout.
You know, they'll go through the muscle ups, various techniques, you know, so he'll do a set like that, you know, and these are strict muscle ups. See right there's progressions into a one-arm pull-up and transfers. You know, the thing about the gym is some people care about building muscles and stuff. So your muscles are mainly from this, because if you can show us a little bit, you're defined. And this definition, some people think only comes out of a gym. Absolutely. So you don't go to the gym? Nope. Okay. This is all from these kind of exercise. And you're Body built by gravity. What's the hardest move? What's the toughest? Where do you go? ما تقدر تحرك انش في جسمك بدون ايش؟ بدون العضلات، فموضوع العضلات ليس فقط علشان بس عفوا الجمال ويكون شكلك معضل، لا، قوتك لحركتك جايه من قوه عضلاتك، وهذا يعطيك مدى لما تكبر في السن ان شاء الله تقدر تتحرك ما تصير مقعد. والامر الثاني اللي شفناه موضوع الليونه، كيف الواحد يختبر ليونته؟ فيقولوا الواحد يقدر يختبر عمره المروني، ممكن تسووها في البيت، الان كلكم جالسين، ممكن لو سمحتوا كله يقوم، ايوه اللي ما قام يقوم لو سمحتوا، كل واحد ما يكون قدامه شيء واختبروا، كل واحد حيطلع عمره المروني. إذا نزلتوا بس لركبك العمر 60، إذا نزلت لبين الركبة والرجل عمرك 30، إذا قدرت تنزل وتلمس رجلك بس لازم الركب تكون مفرودة، يعني ما تتني ركبك، 20، والعمر المروني اللي عمره 10 سنوات يقدر ينزل ويحط يده كف اليد على الارض جنب رجله، هذا ما اقدر اسويه انا كذا، ولكن ركبه مفروده، تكون عمره 10 سنين، هذا يقدر يسويها وس، اوريكم وس، شوفوا وس. فهذه المرونه حقت ال10 سنين. اذا تبغى تكون مرونتك زي الاطفال، بمرونه الاطفال لازم يدك ينزل على الارض. ايضا من التمارين المفيده جدا لموضوع المرونه واللياقه وليونه المفاصل والجسم اليوغا. اليوغا طبعا بمفهومها الجسدي الصحي وليس بمفهومها الديني، بنتكلم فقط على الحركات حقت اليوغا والرياضه نفسها. من ضمن امور اليوغا ايضا المهمه واللي تساعد على التوازن ما يسمى بالهيد ستاند، اللي هي حنحاول نسويها هنا مع اختلاف الرياح. فالهيد ستاند واحدة من أهم الوضعيات في اليوغا ولها فوائد كثيرة. أولاً تقوي عضلات الرقبة والأكتاف واليد، العمود الفقري، تزيد التدفق الدموي نحو الدماغ فتنشطه وتحسن الحركة حول الدماغ، فلها فوائد كثيرة. طبعاً لا ينصح الواحد يسويها إذا عنده مشكلة في الرقبة، فلازم أولاً تستشير الطبيب، ولكن لها عدة فوائد. إذا ما تقدر تسوي الهيد ستاند، في وضعية أخرى في اليوغا شبيهة للهيد ستاند ولكنها أسهل، وتسمى الشولدر ستاند أو وقوف الكتف. كم تتوقع عمره؟ أنا لما شفته أول ما شفته توقعت أنه عمره 60 صراحة، 65 بالكثير، فطلع عمره ما شاء الله 76 داخل على 80. Blood circulation. This is the best exercise of the whole day. For blood circulation. Blood circulation, for memory, for breathing. أهلا وسهلا. بدأنا في الإيش؟ الله الله الله. كويس للمرونة المفاصل وللهضم، للبطن وللجهاز الهضمي. اوكي. هذه المفروض كفي يلمس الارض مو بس اصابعي. يعني it's okay. I'm sweating. Why aren't you sweating? If you didn't do these exercises all your life, how do you think you would be today?
I'll have pain, legs will not be working, the flexibility will not be there, and the attitude will be, oh God, I'm old. Nothing can be done. How old do you feel? Easily can pass a 60. 60. يشعر انه عمره 60 سنة. نهاية موضوع الرياضة الصحة والجسد السليم وقلة الأمراض. Do you go to the hospital a lot? No, I mean, how many times did you go to the hospital the past 30 years? never. واو ما شاء Ask الله. her. ما شاء الله 30 سنة ما دخل المستشفى، ما عنده ضغط دم، ما عنده سكري، ما عنده آلام المفاصل والتهابات. هذا الأمل. ايضا من ضمن الرياضات المنتشره اصلا دائما موجوده رياضه الماونتن كلايمينج او تسلق الجبال، رياضه ممتازه. ففي جيم فتح في امريكا فكرته انه يسوي موضوع تسلق الجبال ولكن داخل الجيم. So yeah, as you can see, fully functional indoor rock climbing facility. Okay, let's do it. Let's do it. طيب جميلة هذه، انه من ضمن الصعوبات معلمين الصعوبة باللون، والآن اللون الأصعب الأزرق. فبيقول لي بس استخدم الأزرق. See up there above your right hand with your left hand? I would get both hands where your left hand is. both hands. Yeah. You can bring your right foot up. There you go, good. That way you have more weight over your feet. There it is. Now see up there above your right hand with your left hand? Looks gray. هنا على طول تلاحظ تمارين، تعرف تمارين الظهر، البول اب والهذه. Yeah. فهذه بالعكس، فبرضه نفس موضوع التمارين. That's it. Right foot there, that's it. Left foot over there. You got it, man. Then your other hand goes here. Where? Right here. Where? Right there. No. Yeah. Okay, here. Okay. Okay. Show us. خلينا نشوف المحترفين، سيبكم مني. يا شيخ. يا شيخ. ما شاء الله عليك. خلي شكلها مرة سهلة. من أحسن وسائل الرياضة القلبية الجري، له آثار مفيدة على الجسم، من أكثر الرياضات التي تحرق سعرات حرارية، 800 سعرة حرارية في الساعة تقريبا. أيضا من فوائد الجري أنه يحرك الجزء الآخر من الرئة. الرئة تقريبا 50% منها لا يعمل في الحالات الطبيعية ويعمل فقط عند الجري، ولكن الجري فيه بعض المخاطر لو تسوى غلط على الركبة، وبالتالي مهم أن يكون الجري بشكل سليم. الإحصاءات تقول 60 إلى 80% من الناس اللي بيمارسوا الجري بشكل مستمر يصابوا. فاكتشفنا أن المشكلة ليست في الجري، البشرية طول عمرها بتجري، ولكن في أسلوب الجري. فذهبنا إلى مركز متخصص في دراسة موضوع الجري وكيف يتم الموضوع بشكل صحي لا يؤثر على أعضاء الجسم وخاصة الركبة. Now I have no idea, am I running properly or am I just been running wrong for 40 years of my life? I don't know. Let's do it, Mr. Cash. So, how did I do? A few things that I'm looking here is posture. So there's a little bit of a lean there coming at the hips. The bend is actually at the hips here. Okay. Yep. Look at your foot strike. Can you see there's just... I hit the heel first. Yes, yeah. Should we get you on a treadmill? So there's a couple of drills that I'm going to take you through now, okay? And this is really to get your posture, get your brain realising that posture is important. Now again, let the foot relax. I want this time when you jump, think of the heel just lightly touching. So when you're ready, 1, 2, 3, 4. Feel the weight going on the way it's going on your feet. 1, 2, 3. There we go. This is natural technique before. So now you can see the difference. You know, mechanically, I'm hoping you can understand that yes, not perfect, but it's a little bit more efficient. Yeah, it's more economical. Can you notice the difference? Look at the big strides there you're taking. Now you're just cycling those legs. It's like cycling. I was just going to exactly. say it's like that's a bicycle. That movement, yes. Okay. Thanks a lot. Appreciate it. Thank you, Mr. Cash. يعني هي أهم شيء في الموضوع إنه ممكن تسبب injuries أو إصابات، لأنه الضغط على الهيل أو أسفل القدم ممكن يسبب ضغط على الرجل وضغط على الظهر.
راجع الجزمة اللي انت لابسها حقة الجري هل هي مناسبة ولا لا. كل ما كانت مسطحة وكل ما كانت مرنة وكل ما كانت اخذة يعني شكل الرجل بشكل اكبر كل ما كانت صحية اكثر. طبعا الجري ايضا من فوائده انه زي ما يقولوا يوسع سعة الرئة. بيسووا اختبارات في بريطانيا في مركز متخصص لدراسة موضوع انواع الرياضة واثرها على الجسم، فسويت اختبار اسمه قوة التحمل. هذا عشان التنفس الساعة وعشان Press the red button and the treadmill will go up to the first speed. Excellent. فبسووا اختبار لطيف على التريدميل، تسوي جري لمراحل مختلفة لمدة كل مرحلة 3 دقائق، ويزودوا لك السرعة في كل مرحلة 3 دقائق على سرعة بيبدأوا 7 كيلو في الساعة أظن، بعدين تريح يا دوبك 30 ثانية، بعدين يزودوا السرعة ل 9 كيلو. Okay, 3, 2, 1, off you. Good work. Keep that going. Perfect. 3, 2, 1. Well done. Good work. Keep it up. بعدين 11 كيلو، بعدين 13 كيلو، وكل مرحلة مدتها 3 دقائق، ويشوفوا إلى أقصى اللي هي قوة التحمل تصل لأي درجة. 3, 2, 1. Go. Speed, we're at 13 kilometers an hour now. Good work, well done. Time to exhaustion, Mark. Good job, well done. متعبة. طبعا هم الهدف هم اللي بيسووه انه يوصلوك للماكسيمم او للطاقة القصوى حقتك عشان يحسبوا دقات القلب. فمن ضمن المعايير الصحة قياس رئتك كم تستوعب من الأكسجين أو من الهواء. كل ما كانت الرئة تستطيع أن تستوعب كمية أكبر من الأكسجين كل ما معناها أنه الرئة في صحة أحسن، لأنه الأكسجين من أهم أساسيات الصحة والحياة. كيف تسووا نفس الاختبار في البيت عشان اللي ما عندهم الأجهزة دي، كيف ممكن في البيت يقدروا يعرفوا اللياقة والستامنا حقتهم؟ الدرج، أطلع الدرج، إذا من أول طابق من الطابق الأول بدأت تحس نبضات قلبك تزيد معناها الأمور ما هي سليمة. المفروض الإنسان الصحي السليم يقدر يطلع طابقين 3 على الأقل بدون ما يشعر بألم وإنهاك ويشعر أنه نفسه بدأ يضيق، فهذه من ضمن المؤشرات. التكنولوجيا والاختراعات الحديثة في القرن 21 لها إيجابيات، ولكن يجب أيضا أنه نتذكر أنه لها بعض السلبيات على حياة الإنسان. اليوم الإنسان المعاصر ما بيمشي، ما بتحرك، يعني فكروا فيها شوي. حسبوا عملوا دراسة أيضا في إحدى الدول فوجدوا أنه 480 دقيقة يقضيها الإنسان في النوم، 80 دقيقة في قيادة السيارة، 430 دقيقة على الكمبيوتر في العمل، 420 دقيقة في البيت مشاهدة التلفزيون والجلوس والشغل على الكمبيوتر. فكم تبقى من اليوم؟ وجدوا أنه لم يتبقى سوى 30 دقيقة وأقل حتى، وبالتالي فرق كبير بين الإنسان الحديث والإنسان في القرون الماضية حتى من ناحية الأمراض. لذلك الأمراض الكثيرة التي يسببها انعدام الحركة، في أمراض في القرن 21 لم تكن موجودة، ما كان يعرفها الإنسان، السرطان والجلطات الدماغ وجلطات القلب كلها لها علاقة من قريب أو بعيد بقلة الحركة. طيب فالواحد ما بيتحرك أبداً خلال يومه، في حلول لمعالجة هذا التوجه القرن 21، الشغل في المكاتب. الآن أصبحت المكاتب بتروج لموضوع الحركة بأساليب غير تقليدية مبتكرة، نشوفها مع أستاذ ويليام. Hello. Hello. How are you? Good, thank you. Okay, nice office, William. Thank you. So now you're working? You're right? Yeah. Using my tablet. Okay. Nice. So now we can meet. We're meeting right now. You're right? Yeah. We're having a meeting. We're having a meeting. So how is sales? Sure. Sales is very good. Are we actually. doing well Yes, this we're doing quarter? very well. Yes. Are we meeting the targets? More than that. Please, I'd like to meet targets. Yeah. Because I don't like to be away from sales. So you have during the meeting you have this movement. When I pedal, the machine starts making energy. Even like 220 volt to charge my laptop. Oh, now this is charging from my laptop. From your bicycle. That's right. Not from an electricity. No, there is no. No electricity. No. No wires. No wires. Oh, I like it. حلو. شرج اللابتوب من الحركة. الكهرباء هذه هي مو جاية من كهرباء،
جاية من حركته تحت، هي اللي قاعدة تولد الطاقة. ثانك يو. في تجربة جيدة أيضا في السعودية في أرامكو، عاملين فكرة التريدميل، نشوفها على السريع كده، تجربة إيجابية وكويسة. تريدميل على الواقف. هذا الجهاز عبارة عن جهاز السير في المكتب. الجهاز سمح للعديد من الموظفين في الشركة الحصول على وقت كافي خلال ساعات العمل لممارسة الرياضة دون الإخلال بالواجبات الوظيفية. طبعا الفكرة هو عبارة عن جهاز مشي مصمم للمكاتب بسرعة متوازنة وموصول بالأجهزة الإلكترونية سواء كان كمبيوتر، آيباد أو لابتوب. طبعا استخدام الجهاز بشكل يومي ومستمر ساهم وبشكل واضح في خفض مستويات السكر والضغط ومشكلات البدانة وضغوط العمل وفق أنظمة الصحة والسلامة. طيب فهنا نوع آخر من التمارين برضو هنا في نفس المبدأ. صقع. خدتها صقع. الله سبحانه وتعالى يقول: ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، الصراط المستقيم هو لسعادة البشر وليس لشقائهم. نداء منا إلينا يجوب خواطرنا، إن أحسنا أرحنا عتاب ضمائرنا، ألسنا أحق بقلب سعيد، أما آن للروح أن تستعيد عهدا جديد، فما السير في الخير إلا اختيار، وما الخوض في الشر إلا خيار، إليك القرار. ستمضي قريبا بأمر القدر، وتغدو رفاة ويبقى الآثار، فلا تنتظر من الآن، كن ما تريد لغد، وحسن وغير إلى أقصى حد، هلما بجد يا ربنا. خواطري 10